انبسطت بشوفتك يا شوريا. أنا آسف، نسيت إنك مربوط. لو أنت قدرت تهرب اليوم كنت رح أزعل أكتر من ما بتتخيل، وكانت خطتنا فشلت. إذا رجعت عدت هالغلطة أنا رح دفعك ثمنها غالي، ووقت أتأكد إني رح أعذب مرتك الحلوة. إني ضل ضابط حالي تجاهها كتير صعب. كل يوم بتحاول إنها تتقرب مني، مفكرتني زوجها. إذا لسه بتعمل شي كون متأكد شوريا إنه وقتها أنت رح تخليها لمرتك توقع بمشكلة كتير كبيرة وبتزعل كتير كمان. ليك ما هيك مرة عن جد كتير حلوة، هي إلك يا شوريا، هي كانت عنها. رح اقتلك ورا. ارجع. إذا بتحاول تقرب من مهك رح أحرقك وأنت عايش وما رح أرحمك أبداً. أنت مفكر حالك قوي مو هيك؟ أنت هلأ مربط لي إيدي، كمان رجالك ماسكيني. مفكر فيك تقتلني؟ فكني يلا أنا بورجيك. أنت واحد جبان عم تستوي علي. بعدو اتركوني. انتبه على كلامك. شو خفت من الحقيقة مو هيك؟ ها؟ لك أنت واحد جبان. يلا قاتلني لشوف. إذا أنت شجاع فأنا بتحداك. تعال ورجيني قوتك يلا. ما بتقدر تعمل هيك وعم تستخدم ناس أبرياء. شفت إنك جبان؟ أنت مفكر حالك شخص بريء مو هيك؟ بس أنت للأسف قتلت أولاد صغار، وكمان قتلت ناس ما لهم أي ذنب، وفوق كل هذا عم تتمسكن؟ لك أنت جبان. يلا فكني. أنا رح ورجيك، وكمان رح أعلمك درس ما تنساه بكل حياتك. رح تشوف مين هو شوريا كنا. بعدو اتركوني. اتركوه لشوف. مهك انت دقيتي لشوريا؟ صار لي ساعة عم جرب دق له بس تليفونه مسكر. أنا فكرت إنه شوريا هون معك. لا مهك، أنا سألت المدير عنه بس قال لي إنه إجا لهون وهو كان معصب وراح بدون ما يحكي شيء. طيب ارجع اتصل. يلا. إن الرقم المطلوب مغلق. مسكر، تليفونه لساته مسكر. يا ترى لوين راح؟ ما بعرف شو اللي عم يصير مع شوريا، بس حاسة إنه في شي. فيكي ايه؟ خليك عم تجرب تتصل، في شي ما مريحني. ايه طيب ماشي. انت صرت حر، يلا تعال ورجيني قديش انت قوي. هلا رح ورجيك. بعد عنه. لا شو انتوا خفتوا؟ خفتوا ما؟ خفتوا وقت شفتوا شو بقدر اعمل مو هيك؟ خلاص بعدوه. خليك مكانك. اثبت لا تتحرك. اتركوه لشوف. أنا ليش ماني مرتاحة؟ يا أرمان وقف، هو رح يموت. حاجته هيك أرمان؟
تنقلوه على غرفة تانية من بكرة الصبح. أمرك. جيب لي المراية. حاضر. ما لازم يصير أغلاط. أنا ما رح أتهاون بأي تقصير. عم تفهموا شو عم أقول؟ ما بدنا أي تأخير. شوريا بحياته ما شاف مكالمتي وما رجع اتصل فيني. عن جد كتير قلقانة عليه. وينو شوريا؟ وشو اللي صاير؟ ما هيك شوريا إجا. لا تتأخر علي. طيب ماشي، وانت لا تنسى كل الطلبات. مهيك شوفي، انت شو صاير لي؟ أنا كنت كتير خايفة شوريا لأنه أنت رحت بسرعة من البيت وغطيت الحرق، مشان هيك خليتني أقلق كتير عليك. ورجيني وينه، خليني أشوف. بس رقبتك ما فيها شي، خدش صغير. ليش أنا إمتى انحرقت؟ الشبك لما أنت حبست حالك بالحمام وغطيت الحرق، نحن فكرنا وقتها إنك انحرقت. إيه انحرقت وهو وجعني كتير بصراحة. كان شعور مزعج، منشان هيك رحت لعند الدكتور مباشرة وأعطاني دواء وتحسنت. عم تكذب علي شوريا؟ لا مهيك، ما عم تصدقيني؟ نحن رجعنا لبعض بعد سنة كاملة يا شوريا. ما بدي أرجع بعد عنك أبداً. من دونك أنا عم كون كتير تعبانة. أنا بموت بدونك يا شوريا. بموت إذا منفترق مرة تانية. لو سمحت وعدني إنك ما تتركني بنوب. شو صار بالوجبة اللي شوريا طلبتها؟ ما بتصدق قديش نحن قلقنا وخفنا عليك. طولوا بالكم، أنا منيح. خوفكم ما له داعي بنوب، ما في شيء تقلقوا عليه بصراحة. استاذ، الآن سند هي اجت، تفضلي. أهلين، شو هالمفاجأة؟ أهلين فيكي مهي. أهلا وسهلا، تفضلي لجوا. لا تفضلي. شكرا، بصراحة بدي مساعدتك اليوم. هي بتكون رفيقتي، هي عندها حفلة وجابت الطباخ تبع الأكل من إيطاليا، بس مع الأسف طيارته التغت بسبب عاصفة صارت هني، ولنقدم أفضل الأطباق الإيطالية وبوقت قصير ما عندي ثقة إلا بمطعم وايت تشيليز تبعكم، مشان هيك إجيت لعندكم وبتمنى ما تخيبوا ثقتي. شكرا لثقتكم. نحن قلنا الشرف بجيتكم لعنا ومنحنا هالفرصة. شكرا. بس بدي أسأل إمتى الحفلة وقديش عدد المعزومين عليها؟ الحفلة بعد بكرة بتوقع 100 شخص. الحفلة بعد بكرة؟ 100 شخص؟ الموضوع صعب كتير. هو صعب بس منحله. أخي رح يشرف على ترتيبات الحفلة. فيكي بس شو اللي خلاه يغير رأيه فجأة هيك؟ شوفي يا نهال، أنا جبت لك هاد إلك، رح يطلع عليك كتير حلو. اطلعي، وهدول رح يطلعوا كتير حلوين عليكي. أنا كنت دائما أحس إنه هي البنت بدها حدا من عائلتنا. وهي وقعت فيكي. دولي اسكتي شوي. كارونا، على ما هلا تستعجلوا، انت قدمي لها الهدايا بعد الزواج، ولوقت ما تتزوج نحن المسؤولين عنها. هي بتضل بنتنا نحن. لشو هذا الحكي هلا؟
هي هدية من العريس وما بنقدر إنه نرفضها. وكارونا كانت حابة كتير إنه تقدم هالهدايا لنيهال، وكمان هي بكرة بتاخده معها بس تتزوج. ما كان هيك قصدي. يلي قصدته إنه نحن كأهلها مسؤولين عن تأمين كل طلباتها لتتزوج. إيه معك حق كانتا، بس بنت أخونا مهك هلأ هي صارت كنتهم وتعتبر جزء من عائلتهم. مهك وشوريا بيحترموا عائلتهم كتير، وهن هلأ مسؤولين عن الشغل، وشوريا مسؤول عن الكل بهي العيلة كمان. وبهي الحالة إذا عرس بنتي نيهال ما كان أخذ كل الاهتمام، وقتها ما رح تزعل وتحس بالإهانة يا ترى؟ بعدين نيهال هي بنتي الوحيدة، ومنعرف الظروف اللي أدت لهذا الزواج، بس رح تتزوج هلأ بالنهاية. ما لازم نعمل مراسم العرس بشكل مرتب؟ هي ما عندها الحق بهذا الشيء يعني؟ خلص فهمت رافي، أنا غلطت وبطلب منك السماح. كنت عم أقول وجهة نظري وبس، أنت فهمتني غلط، لأنه نهال مثل بنتي. ست كارونا، لو سمحتي أنا بس بدي أقول شغلة مهمة، وبتمنى إنك تفهميني كتير منيح شو بدي أقول. إيه طبعاً، اتفضل يا رافي. بتمنى إنك تعاملي بنتي مثل ما بتعاملي مهك تماماً، والوضع المالي لأزواجهم هن التنتين ما يكون له تأثير على الشيء اللي بينك وبين بنتي نيهال مع الأيام. وأنا آسف لأني عم بفتح هذا الموضوع، بس بحكم إنه واحد منهم مو ابنك ورح انزعج كتير إذا بصير أي تمييز ضد بنتي نيهال. وحابب أقول لك كمان إنه بتمنى نيهال تحصل على اللي حصلت عليه مهك بعرسها. عم بطلب هذا الشيء منك. اسمعني هلأ، أنا يلي عم انتبه على العيلة كلها من سنين، وكبرتهم بدون ما ميز أي حدا عن التاني. وإذا بدك الحقيقة شوريا مو ابني ولا حتى فيكي، بس بعاملهم مثل أولادي تماماً، مثل ما رح يكونوا كنايني، غاليين علي كتير. ممتاز. شوريا ومهك رح يجيبوا مصاري للعيلة، وفيكي ونيهال بيصرفون وبيعيشوا حياتهم. خطة حلوة. يا كل شي يا ولا شي، أنا هذا مبدئي. شوريا، أنت تسرعت ووافقت على هالطلبية الكبيرة بدون ما تفكر فيها حتى. أنا اللي رح أطبخ، كان لازم تستشيرني بالأول. وفيكي ليش خليته هو المسؤول؟ شو عم تعملي عرض كوميدي يعني؟ صار لك 3 أيام وأنت عم تنقي علي من شان سلم فيكي المسؤوليات، وهلأ عم أعطيها الفرصة. ليش عم تعترضي لكان؟ شوريا، كتير صعب إنك تأمن الأكل لهيك حفلة كتير كبيرة، وما أعطيت فيكي فرصة عادلة بهذا الموقف، وفوقها رح يتزوج. مراسم قبل الزواج بكرة، والزواج رح يكون باليوم اللي بعده. كيف رح يوفق بين كل هالقصص هي؟ ماشي، انتوا قرروا شو اللي لازم ينعمل، لأني كنت واضح. هاي الطريقة ليكسب فيكي ثقتي. رح أعرف كيف رح يتصرف وكيف ممكن يثبت كفاءته تحت الضغط. مهك ما تقلقي، ما عندي كتير شغلات أعملها. أنا كرمال العرس رح إجي على الوقت، ورح يكون كل شيء والمراسم جاهزة عادي. هذا هو الحكي اللي بحب اسمعه منك. شو هالحدث الحلو؟ اجتني هلأ الفرصة الحلوة لحالها. مستحيل يقدر فيكي يوفق بين مراسم العرس ومشاغل المطعم، وباللحظة اللي رح يفشل فيها رح أطرده من هالمشروع واستبدله بناس بوثق فيهم ليساعدوني. استعدي، رح تنضمي لي بهاليومين. كنت ناطرة هالفرصة بفارغ الصبر.
الشخص السيء غير من شكله للملك اللي عايش بقصره، وصار ما بقى بيشبه حاله، وصار حدا مختلف، ومشي شوي شوي على غرفة الأميرة اللي بيحبها هو، وفتح باب غرفة الأميرة على مهله مشان ما حدا ينتبه عليه بنوب. نيف، شو صار لك؟ شو حلو. عن جد انت جبت لي هذا المسدس لإلي؟ ايه طبعا، انت الوحيد هون اللي بيقدر يستعمله. كمان بهذا المسدس نيف رح يحمي كل أفراد العيلة. وقت أنا ما بكون موجود وبيجي واحد سيء، فنيف رح يلقم المسدس ويسحب الزناد ورح يقوص على كل أعدائه بكل بساطة. خود. رح أنقذ الكل بهذا المسدس. طا ماما أنا رح أروح خلي الكل يشوفوا مسدسي الجديد. طا شوريا، قدرت تراضي نيف بهالهدية الحلوة. هو ما بقى زعلان، بس إنه مسدس كان فيك تجيب له شي تاني، لأنه أنا ما بحب يلعب بهالألعاب هي. عم تقولي هيك لأنه ما بدك تتقبلي الواقع مهك. في أطفال تانيين وضعهم كتير سيء ومسدساتهم حقيقية. بعدين هذا لعبة مو أكتر. ليش هيك عم تزوديها؟ الأولاد بيحبوا يلعبوا بالمسدسات، والبنات إلهم كمان اهتمامات تانية. يمكن أنا عم زيدها عن جد. يلا تعال كول، يلا خلصنا كول. تعال كول بقى. ما بدك؟ بسيطة. ايه أرمان، هذا ما عم يرضى ياكل. طعميه إجباري عنه. حاول الطعميه بالأنبوب إذا استدعى الأمر. مين هذا اللي مهتم بأكله هالقد؟ مين هذا العنيد يلي انت ناوي تجبره على الأكل ولو حتى كان بهالطريقة هي؟ وبعدين شو صار بصوتك؟ ما عم صدق، هلأ خلصت بطارية جهاز الصوت. ألو؟ مهك؟ هاد رافي معصب ومدري شو صاير له. بصراحة كنت مصدومة من حكيه، وكان سيء معها لكورونا. إذا في مشاكل بالعيلة بنبقى بنحلها بيناتنا. غلط إنه ما اهتم للموجودين. تصرف عمي رافي من باب الاهتمام وبس. هو بيكون متوتر كمان، يمكن قال شغلات ما كانت تنقال، بس عادي. ايه معك حق، بظن انه متوتر بسبب تجهيزات العرس. ايه خالتي، هلأ روحي وارتاحي شوي وبعدين بنحكي. ماشي بنتي. وهلأ خبرني، مين هذا الشخص اللي ما عم يرضى ياكل؟ عم يقولوا لي إنه مندار ما عم ياكل، وأنا عم راقبه من شان ما يزعج نيف بنوب. هي القصة. مخطط منيح مشان مستقبل الكل، مو هيك؟ أنا شوريا كنا. شوفي، عم اشتغل كتير، ومع هيك أنا ما عندي وقت لحالي بنوب مهك. عن جد كتير منيح. هي وعم تحكي مع خالتها غيرت بطارية الجهاز بسرعة، وهلأ رجع صوتي مثل صوت شوريا كنا فوراً.
وراح شوف هلا كيف راح يرفض ياكل. شوف هي شو رح تاكل هلا؟ او بدك تضل تشوف هيك صور؟ قول لهذا السخيف يبعد عن مهك فورا. رح اعمل مثل ما بدك، بس قولوا له يبعد عن مهك فورا. مرحبا سيدي وسهلا، تفضلوا. يلا استعجلوا شوي. ليش هذول مو قايمين من هون؟ اهلا وسهلا فيكم كلكم. يلا تفضلوا تفضلوا. مرحبا. اهلين بنتي نيهال. مرحبا. مرحبا. تفضل جيبها. شكرا. اهلا وسهلا. هذا واجبنا ولكن شكرا لكم. اهلا وسهلا فيكم. شكرا كلكم. اهلا وسهلا. أهلين فيكي. اهلين فيكي. ما احلاهم. عن جد. اهلين. ايش شهرهم هلا؟ ياي! اهلين يا حبيبي. شوفي ما احلاها اللي صغير. حبيبي. كارونا بس وين العريس؟ نحن لسه ما شفناه. بصراحة هو راح على المطعم. في أمور لازم يخلصها هنيك. بس رح يرجع فوراً. اسمعي، المكونات لازم تكون أصلية، اتفقنا؟ وتأكدي إذا كل المكونات موجودة. أكيد أستاذ. عفوا نيهال، رح اجي بس خلص شغل. في عندي طلبية مهمة. بس صار موعد مراسم الحفلة. حبيبتي اهدي، لأنه هالشي كتير مهم مشان نخلي حياتنا أفضل. أول ما أخلص شغل رح اجي لعندك، اتفقنا؟ نيهال. ايه بابا، أنا كنت نازلة بعد شوي. كنتي عم تحكي مع فيكي ما هيك؟ وأكيد مشغول. ايه بابا، هو لسه بالمطعم. أيوة، أنا مشان هذا السبب حكيت معكم على انفراد. عرفت إنه هذا الشي رح يصير. هذا موعد مراسم الحفلة، وبدال ما يحتفل مع عيلته ويكون عم يشوف التجهيزات، هلأ العريس عم يشتغل بالمطعم لهذا الوقت. يبدو إنه شوريا مستغل فيكي زيادة عن اللزوم. اسمعي نيهال، انت هلأ لازم تحكي معه لفيكي وتخبريه إنه هو ما بيقدر إنه يضل تحت جناحه لشوريا هيك كل العمر. لكن معقول ما بيقدر ياخد يوم استراحة لحتى يحضر مراسم ما قبل الزواج ويوقف جنبك بهيك يوم؟ لك صح إنه شوريا ومهك جزء من هالعيلة، بس أنا هلأ قلقان كتير عليكي وعلى فيكي يا بنتي. ما بدي اياك تبكي. خلص صلحي مكياجك وانزلي لتحت، لا تتأخري. يلا خالتي، خليتيني البس عد كتير ثقيل. هذا مو عرسي انا. بس حلو عليكي. مو معقول، أنا أخذت هالعقد وما هيك لابسة عقد تقيل. أختي، اليوم عنا المراسم وانتي خليتي فيكي يشرف على كل شي بالمطعم ولسه ما اجا لهلا. انا واثقه انه رح يوصل. خلص بشوف شو صاير. رح روح هلا، انتي لا تقلقي. شوريا، رجاء احكي مع فيكي لانه الكل مزعوجين، وخاصة نيهال. هي اتصلت بفيكي بس هو كتير مشغول وما رضي انه يجي. بترجاك بس تخليه يجي، والا هو رح يتأخر على المراسم كلياتها. بس إذا بيجي فيكي هلا، مين رح يستلم الحفلة ل100 شخص؟ شوريا، أنا مو هون لحتى ناقشك بهالقصة، لأنه فيكي ضروري كتير يحضر المراسم. ما عندي غير هالحكي. خلاص ماشي، رح أعمل اللي بدك إياه أنتي، بس تذكري يا مهك، إذا بيخرب أي شي بهي الحفلة فوقتها أنتوا الاثنين رح تكونوا المسؤولين الوحيدين عنه. ايه فيكي، ارجع على البيت فورا، الكل ناطرينك هون. ليكو هو جاي، وانت لازم تجهز حالك لأنه الضيوف رح يوصلوا عن قريب. ماشي؟
وهلأ رح بعد فيكي عن المشروع، وبكون قربت خطوة من النجاح بمهمتي. أهلا وسهلا فيكم، شرفتونا اليوم. خليكن معي وانتبهوا علي منيح. رح نبدأ هلأ بمراسم ما قبل الزواج، وأصغر فرد بالعيلة عنا رح يقدم لنا هلأ أحلى رقصة. ورجينا سلام، ورجينا. نعم يلا يلا. شو الرقصة الحلوة هاي؟ مو معقولة الولد. ايوه شاطر شاطر. شو هالرقصة؟ يا سلام. يلا يلا هيك يلا. ما بعرف ارقص. يلا يلا هيك. يلا ايوه يلا يلا كمل. يا سلام. ايوه ايوه يلا يلا مرحبا مهيك، الحفلة كتير حلوة، أنا كتير حبيت هذا العقد. شكرا. بس وين شوريا يا مهيك؟ بشي مكان هون. انبسطوا بالحفلة. شوريا؟ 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 انت ليش لابس هيك؟ شوريا، شوريا انت ليش هربت بس شفتني؟ انا عم احكي معك. شوريا انت شو اللي عم تعمله هلا؟ يلا جاوبني. اطلع فيني عم حاكيك. شوريا سلوكك هالكم يوم غريب كتير. انت على شو عم تخطط؟ ليش ساكت كمان؟ شو هالثياب اللي لابسها؟ انت صاير لك شي يعني؟ انت بتضلي تتدخلي وتخربي لي مخططاتي. انت كتير حشرية مهك وما في عندي خيار تاني. يعني صار لازم اتعامل مع هذا الوضع بقى.
انت شو عم تعمل؟ مغرور، ممل، بيحب الشغل. هالصفات هي الصفات اللي بتقوليها عني. مفكرة اني ما بعرف وبخاف اني انهزم، صح؟ انا حبيبك وانتي حبيبتي. شو؟ انت شو اللي عم تقوله؟ مفكرتيني ما بعرف ارقص، بس اليوم انا رح ارقص. الليلي مو مبين انيق بهالثياب هدول. هذا هو السائق. رح تروح على وايت تشيليز. انت يلي رح توصل الاكل على وايت تشيليز. حاضر. رح اقدم لكم هلا رقصة، وهالرقصة انا تدربت عليها بالسر، وهي هدية لزوجتي مهك. لنشوف. أهلين يا ابني. يلا يلا ايوه ايوه يلا كثير حلو. ايه يا سلام. شو حلوين. أنا هذا الشيء اللي بحبه بشوريا، هو دائما بيفاجئنا بالشغلات يلي مخطط لها. رقصته ولعت الحفلة. ايوه ممتاز. بحس بشعور حلو وقت بشوفكم. وبالرغم من كل المشاكل ضلينا واقفين جنب بعض، وأثبتنا إنه نحن مشاكلنا وحدة. واللي خلاني يكون قوي هو زوجتي مهك. فيكي ونيهال تعالوا. إيه؟ أنا زودتها اليوم وإلي كم يوم عم أعصب على فيكي، ومنشان هذا الشيء نيهال بلشت إنه تكرهني وتتضايق مني. بس صدقوني يا جماعة، أنا بتمنى لكم الأفضل. أنا قلقان عليكم وقلقان كيف رح تدبروا أموركم، لهيك هذا الشيء كتير عم يزعجني. وبالنظر لجهود فيكي أنا واثق بأنه هو رح يقدر يثبت حاله كتير منيح. أنا متفائل إنه رح يقدر يحقق كل توقعاتي. فيكي أنا بتمنى لكم التوفيق من جوات قلبي. شكراً. مهك أنا بس بدي أقول لك شوريا إني اشتقت لهذا الجانب من شخصيتك. الجانب اللي بتهتم فيه بالناس. أديت كمان رقصة مفاجئة قدامهم. أنت صح مغرور وعصبي كتير، بس قلبك كتير طيب. ولهيك عم فكر أقدم لك مفاجأة، وهالمفاجأة هي إني أسعدك، وأنت رح تحبها كتير ورح تشكرني عليها. مهك بس مهك الكل تحت رح يجوا يدوروا علينا هلأ. بس أنا هلأ بالغرفة مع زوجي، ولهالسبب مو مهتمة بتفكير الناس.
يفكروا شو ما بدهم، عادي مو مهم. مهك وهلأ بلكي وقع القناع عن وشي فجأة، وقتها خطتي رح تتدمر. مهك شوريا انتبه. ساعدونا يا جماعة، حريق. ساعديني خالتي، ساعدوني. شو صاير؟ دعس عليها. يلا طفوها. طفت مش الحال. مهك خلص ما في داعي انه تخافي، هو كان حريق صغير. بنتي خلص هن طفوها، بس كيف صارت؟ كيف صار هيك؟ مين كان السبب؟ أكيد هالشي ما كان مقصود. ماما انت منيحة ولا انحرقتي بالنار؟ لا نيف، كل شي تمام، هو كان حادث صغير بس. مهك ما في داعي تقلقي وتخافي، رح خبر الكل انه الحفلة خلصت. لا فيكي، لا تعمل هيك، الناس كلها مبسوطين هون. لا مهك، لا، اللي عم يحكيه فيكي صح، انبسطنا بحاجتنا. فيكي قول للشباب انهم يوقفوا الاغاني هلا وقدم العشاء للمعازيم. يلا رح جيب العشاء لهون، انت لا تقلقي. لا خالتي ما في، انا اخذت القرار، انتوا ارتاحوا هلا. انت خايفة كتير ولازم هلا ترتاحي شوي بنتي. يلا تفضل. يلا بسرعة يا جماعة، يلا تفضلوا. يلا يلا ارتاحي شوي بنتي. واجهت موقفين خطيرين بهاليوم. المهمة عم تتعقد كتير يوم عن يوم. لو قربت مهك مني قناعي كان رح يخرب وتعرف هويتي. لازم بدل فيكي بأسرع وقت مع مساعدتي يلي بوثق فيها. صار وقت ناليني تجي وتساعدني. جهز كل الأمور من شان بكرة الصبح، بدي منك شغلة مهمة كتير. ايه بأمرك يا معلم، أنا رح جهز كل شي من شانك. طلبوا انه يوقفوا الموسيقى، والاكل طلع لنص غرفة مهك، والكل اجتمع حواليها وعم يحاولوا انهم يهدوها. بس شو صار يا عمي؟ المفروض هاي حفلتي، بس مهك اخذت كل الاضواء مثل العادة، وين ما رحت هيك بصير. مهك شعر ما بتسرق الاضواء. من وقت كنت صغيرة والوضع هيك، بس انا فكرت حياتي رح تتغير بعد الزواج. بس لا يا امي، ما في شي رح يتغير. امي انا مو حلوة مثل مهك، ولا فيني كون مضحية بحياتي مثلها هي. هن نزعوا لي مزاجي بهذا اليوم. امي ليكي حاسة انه يوم عرسي هن رح يعيدوا نفس هاي الدراما يلي صارت بمراسم قبل الزواج. سونا اهلين سنة. اهلين يا روحي. يا قلبي. نهال شو هاد؟ مبينة مثل القمر، كيفك؟ بس وين موهيت؟ ايه ليش ما اجا؟ شو بدي اقول لك يا خالتي، وقت كنا جايين لهون اضطر موهيت يروح على المكتب فورا، عنده شغل. ما في مشكلة، تعالي معي هلا، في عنا شغل كتير. يلا امشوا. يلا. شو هاد؟ ليش هيك رحت؟ يعني لازم كل مرة خلي مهك تتصل فيك كرمال هالمراسم؟ خالتي أنا رح أجي بس نقدم الأكل، ماشي؟ ارفع لك فوق. شوفي
تمام. هذا اكليل الزهر مو كثير حلو؟ شو رايك؟ انا بظن هيك كثير منيح. رح يطلعوا حلوين. شوفي امي، ما في اي شيء، بس مشان فيكي ما عم يرد على اتصالاتي مرة تانية. شوفي العروس ليش مو مهتم بهالمراسم؟ إذا بيوصل الحلو وقتها أكيد رح تبدأ المراسم يا أمي، بس هو مشغول والكل هون ناطره لحتى يجي. لو هالمراسم كانت لمهك وشوريا صدقيني فيكي كان فضح حاله إجباري عنه، كان قال شو صار وليش لهلا ما بلشت هالمراسم؟ نهال ايه من عندك. ايوه بسرعه. مرحبا فيكي، لازم تيجي لهون خلال 20 دقيقة وإلا رح أزعل منك. ها مهك مطول فيكي ليوصل؟ مهيك شوريا كنا فيكي رح يضل بالبيت لفترات طويلة. أنا عم حضر لكم فخ مرتب. خالتي هو عم يراقب نقل الأكل. ما في تقصير بأي شيء. كثير منيح. وبدي كل شيء يروح لهنيك بأقصى سرعة. ايه أكيد طبعا كل شيء لازم يكون تمام. منيح خلص. بتعرف وين مكان التوصيل؟ أنا مو شايفك قبل هالمرة. صح، لأنه خلال موسم الأعراس السائق الثاني بينشغل وأنا هلأ محله. ماشي، هاي الطلبية مهمة كتير، اتفقنا؟ سوق على مهلك، وإذا صارت أي مشكلة حاكيني فورا. حاضر أستاذ. أنت معك رقمي ولا لا؟ إيه معي يا أستاذ. منيح، روح. يلا خلونا نستعجل. يلا هيك منيح. تمام. شو هاد؟ ايه مهك، أنا على الطريق. ماشي. اسمعني، أنا شوريا كنا وفي مجموعة خطفتني هلأ وأنا محبوس بالمستودع. جيل هالأيام صاير كتير عنيد، اتصلنا أكثر من مرة معه. ايه أستاذ، أنا خلطت الأكل النباتي باللي مو نباتي. ما هيك ما بقى مهم شو رح تعملي انت، لأنه رح بدل فيكي بمساعدتي هلأ وقريبا جدا رح نفذ مهمتي الأساسية. مع السلامة فيكي.